أحيانا تعيش حلم أجمل من الصدق. كم حلم لا من تحقق صار عادي، كم قلب ربع شعور بلايح البرق، وكم ماطر ما نبت منها الحمادي. أهم شيء القناعة واعرف الفرق، رزقك لك ورزق غيرك للنفادي. كم باذر ما ذخر حرث وسقى عرق، صبره حزامه وعينه للحصادي، وخضر زرعه وصار يماري الخلق، يتعب ويشقى وهو رزق الجرادي. من شجرة العمر ما انت بتقطف الرزق، تهز والرزق من رب العبادي. الله. كم فرصة في حياتك تصل الحلق وترد إذا ملق اسمها، وكاد أيامنا والعمر في هالفرص، والفرص في هالعمر زرق، ومن لا تغانم فرص الأيام غادي. يا صاحبي الشعر وعيونكم زرق. شرق، يا صاحبي الشعر وعيونكم شرق، ما لي بتفسير الأحلام وحيادي. أما تحيل النخيل أو يثمر العثق، ما سيل وادي حدر في غير وادي. يا طير يلي تتل من الوله سبق، تكفخ وتضرب ضلوعك في الثنادي. ما حاصل لك من ظروف الزمن عتق، يمرك القيض ويمرك برادي. على شبابيك صبرك تسجع الورق وتهيضك، وانت لك صبر المهادي. فل الجناح السمح لا من العمر ورق، لاخر فضل استضقت من البلادي. وياك ترخي مطالعك على العشق، طموحك بعيد يا طير الهدادي. خلك على الحلم لا تشره على الصدق، في هالزمن واقع الأحلام عادي.